أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم. أبارك لكم سادة الكرام ولادة سيدي ومولاي أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. رزقنا الله وإياكم زيارته في الدنيا وشفاعته في الآخرة ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. أزور سيدي ومولاي أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه نيابة عن سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه، ونيابة عن المؤمنين والمؤمنات كل من أوصاني بالدعاء وقلدني الزيارة، أصالة عن نفسي قربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ببابك وقفت وبفنائك نزلت وبحبلك اعتصمت ولرحمتك تعرضت وبوليك صلواتك عليه توسلت، فاجعلها زيارة مقبولة ودعاء مستجابا. اللهم إن هذا الحرم حرمك والمقام مقامك، وأنا أدخل إليه أناجيك بما أنت أعلم به مني ومن سري ونجواي. الحمد لله الحنان المنان المتطول الذي من تطوله سهل لي زيارة مولاي بإحسانه، ولم يجعلني عن زيارته ممنوعا ولا عن ولايته مدفوعا، بل تطول ومنح. اللهم كما مننت علي بمعرفته فاجعلني من شيعته وأدخلني الجنة بشفاعته يا أرحم الراحمين. السلام على رسول الله أمين الله على وحيه وعزائم أمره، الخاتم لما سبق والفاتح لما استقبل والمهيمن على ذلك كله، ورحمة الله وبركاته. السلام على صاحب السكينة، السلام على المدفون بالمدينة، السلام على المنصور المؤيد، السلام على أبي القاسم محمد، السلام على أبي القاسم محمد بن عبد الله
ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، جاء بالحق من عنده وصدق المرسلين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله وخيرته من خلقه، السلام على أمير المؤمنين عبد الله وأخي رسول الله. يا مولاي يا أمير المؤمنين، عبدك وابن عبدك وابن أمتك جاءك مستجيرا بذمتك، قاصدا إلى حرمك، متوجها إلى مقامك، متوسلا إلى الله تعالى بك. أأدخل يا مولاي، أأدخل يا أمير المؤمنين، أأدخل يا حجة الله، أأدخل يا أمين الله، أأدخل يا ملائكة الله المقيمين في هذا المشهد. يا مولاي أتأذن لي بالدخول أفضل ما أذنت لأحد من أوليائك، فإن لم أكن له أهلا فأنت أهل لذلك. بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين، أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده، وعملت بكتابه، واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله، حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره، وألزم أعداك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك، راضية بقضائك، مولعة بذكرك ودعائك، محبة لصفوة أوليائك، محبوبة في أرضك وسمائك، صابرة على نزول بلائك، شاكرة لفواضل نعمائك، ذاكرة لسوابغ آلائك، مشتاقة إلى فرحة لقائك، متزودة التقوى ليوم جزائك، مستنة بسنن أوليائك، مفارقة لأخلاق أعدائك، مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والها
وسبل الراغبين إليك شارعا، وأعلام القاصدين إليك واضحا، وأفئدة العارفين منك فازعا، وأصوات الداعين إليك صاعدا، وأبواب الإجابة لهم مفتحا، ودعوة من ناجاك مستجابا، وتوبة من أناب إليك مقبولا، وعبرة من بكى من خوفك مرحوما، والإغاثة لمن استغاث بك موجودا، والإعانة لمن استعان بك مبذولا، وعداتك لعبادك منجزا، وزلل من استقالك مقالا، وأعمال العاملين لديك محفوظا، وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا، وعوائد المزيد إليهم واصلا، وذنوب المستغفرين مغفورة، وحوائج خلقك عندك مقضية، وجوائز السائلين عندك موفرة، وعوائد المزيد متواترة، وموائد المستطعمين معدة، ومناهل الظماء مترعى. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي، واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي، وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعدانا، واشغلهم عن أذانا، وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا، وأدحض كلمة الباطل واجعلها السفلى، إنك على كل شيء قدير. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين، وعلى ضجيعيك آدم ونوح، وعلى جاريك هود وصالح، وعلى الملائكة الحافين بقبرك الشريف، ورحمة الله وبركاته. زيارة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين، السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة، السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك، أشهد لقد طيب الله بك التراب،
وأوضح بك الكتاب، وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. صلى الله عليك وعلى أخيك بالفضل العباس، وعلى أختك أم المصائب زينب. السلام على الحسين وعلى علي بن وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم على محمد وآل محمد. ثانيا غفر الله لكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثالثا على محبة أمير المؤمنين بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك سيدي يا أمير المؤمنين. ها نحن خدامك نقف هذه اللحظات بين يديك، فتصدق علينا بنظرة منك إلينا، وتقبل منا حيث نقول: من يدانيك علا في المنزلة، أسد الله وسر البسملة. من يدانيك علا في المنزلة، أسد الله وسر البسملة. يا أميري يا علي، يا أميري يا علي، يا علي يا علي. قبل خلق الخلق ناداك الجليل، أنت للمختار صنو وخليل. سيدي بل كل ما يروى قليل، سيدي بل كل ما يروى قليل. لك شمس الله عادت خاجلة، من يدانيك علا في المنزلة، أسد الله وسر البسملة. يا أميري يا علي، يا أميري يا علي، يا علي يا علي. وهنا من عبق الطور نداء، نحن خدامك ذبنا بالولاء. هذه الأرواح فاقبلها فداء، فيك عشقا سيدي متصلا. من يدانيك علا في المنزلة، أسد الله وسر البسملة. يا أميري يا علي، يا أميري يا علي، يا علي يا علي. صلوا على محمد وآل محمد. محمد وآل
بسم الله الرحمن الرحيم. نهنئ ونبارك إلى مقام مولانا صاحب العصر والزمان، أرواحنا لتراب مقدمه الفدا، وإلى مراجعنا العظام والأمة الإسلامية جمعاء بولادة مولانا أمير المؤمنين والمعجزة الكبرى والظاهرة والخالدة إلى الآن، معجزة شق الجدار. نسأل من الله ببركات هذه الولادة أن يتقبل أعمالنا وأعمالكم ويدفع عنا وعنكم كل سوء وبلاء ووباء بفضله وبفضل الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولدته في حرام الإله وأمنه، والبيت حيث فناؤه، والمسجد بيضاء طاهرة الثياب، كريمة طابت وطاب وليدها، والمولد في ليلة غابت نجومها، وبدت مع القمر المنير الأسعد، ما لف في خرق القوابل مثله إلا ابن آمنة النبي محمد صلوات. اللهم صل على محمد. يا من يناغي الشمس حين غروبها، فيردها حيث الشروق وتعتلي. يا من يناغي الشمس حين غروبها، فيردها حيث الشروق وتعتلي. أنت العلي وفوق كل مرفرف، والكرب عند أبي الشدائد ينجلي، والهائم المهموم عندك يختلي. أنت الذي جبت المكارم كلها، حتى عرفت بالمكارم يا علي صلوات. وساري خف يا جدم للكعبة، وساري هالمولد فره قلبي، وساري حواء وآسيا ومريم، حواء وآسيا ومريم، وسار قوابل للولادة الحيدرية صلوات. اللهم صل على نور ويشع بالأرض بسمة علي صار على ثغر الدهر. علي يا علي، علي نور ويشع بالأرض بسمة، علي صار على ثغر الدهر بسمة، علي ما خاب كل من ندب باسمه، يحضر بدنيته قبل المنية صلوات. صل على. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار، علي يا
علي علي يا علي. هنياله اللي يقول يا علي بهالليلة. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي يا علي علي يا علي. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي يا علي علي. إذا انشق الجدار، إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي يا علي علي يا علي علي يا علي علي يا علي. حديث من جناب الكعبة الغراء، رواه الركن عن شق بدا جهرا. حديث عن جناب الكعبة الغراء، رواه الركن عن شق بدا جهرا. دعاني الله قومي أطلق البشرى، ففيك اليوم تعلو الآية الكبرى، ففيك اليوم تعلو الآية الكبرى. علي فيك يظهر لرب البيت مظهر، له الجلمود كبر. علي يا علي علي. إذا انشق الجدار، إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، ما شاء الله. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي يا علي علي يا علي. فقال البيت يا مولاي شرفني، علي مستجار أنت يا ركني. عجيب أي طفل أنت أخبرني، عجيب أي طفل أنت أخبرني. دعتك الأم عند الطلق أدركني، بثغر قد تبسم دعا العذراء مريم، بثغر قد تبسم دعا العذراء مريم، فلبته وكالثم. علي يا علي علي يا علي. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار. صوتك. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي يا علي علي يا علي. كأني بالرخام الأحمر الزاهي، ينادي من له جاه كما جاهي، ينادي من له جاه كما جاهي. ففوقي قد تجلى حجة الله، ففوقي قد تجلى حجة الله. إمام العالمين الآمر الناهي، إمام العالمين الآمر. والله على هذه الرخامة زهت شمس الإمامة، على هذه الرخامة زهت شمس الإمامة، بدت منها الكرامة. علي يا علي. انشق الجدار سيحكي المستجار. ما شاء الله. إذا انشق الجدار سيحكي المستجار، هنا شع الفخار. علي للشاعر علي عسيل العاملي. علي يا علي. لبيت الله جئنا واجبا نسعى، ولبينا وطفنا حوله سبعا. لبيت الله جئنا واجبا نسعى، ولبينا وطفنا حوله سبعا. لماذا فلتعير قولتي سمعا، لأن المرتضى في جوفه شعا، لأن المرتضى في جوفه شعا. كأني في الجنان لدى الركن اليماني، كأني في الجنان لدى الركن اليماني. له كل التهاني. منو؟
علي يا علي علي يا علي إذا انشق الجدار ما شاء الله سيحكي المستجار إذا انشق الجدار سيحكي المستجار هنا شع الفخار علي يا علي علي يا علي. قالوها البيوت أسرار ومن بيبانها تنطاب. قالوها البيوت أسرار ومن بيبانها تنطب، بس بيت الله مستثنى إذا ليبت أسد تقرب. بس بيت الله مستثنى عمي إذا ليبت أسد تقرب. اجت شطرة جدار البيت مثل شطرة علي المرحب. اجت شطرة جدار البيت ها مثل شطرة علي المرحب. وحيدر مهين ميلاد حيدر مهين ميلاد حيدر مهين ميلاد حيدر مهين. من يوم المهد يا علي بايعناك يا سيف الرسول نموت نحيا وياك عهد الشرف يا ابو حسين عاهدناك عهد الشرف يا ابو حسين عاهدنا وياك نوقع بدمانا وياك نوقع بدمانا وياك نوقع بدمانا وياك. اللهم تقبل منا هذا القليل يا الله لوجهك الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه جميعا في هذه وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره يا رب العالمين. اللهم بمولانا أمير المؤمنين بهذه الولادة العظيمة اقضي حوائجنا شافي مرضانا بمريض كربلاء زين العابدين. لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ادفع عنا هذا الوباء يا الله. احفظنا لخدمة مولانا أمير المؤمنين ووفقنا لإعادة هذه الذكرى في كل سنة وفي كل عام سالمين غانمين لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. إلى أمواتكم جميعا الشهداء الصلحاء خدام الحسين خدام أهل البيت وإلى علمائنا الماضين نهدي للجميع ثواب سورة المباركة الفاتحة معطرة بالصلاة على محمد وآل محمد.